الآن مشاهدينا الكرام من مدينة سوسة التونسية سيد مازن شريف الخبير الاستراتيجي في الشؤون الأمنية والعسكرية. سيد مازن شريف، أهلا بك ومساء الخير، شكرا جزيلا لك على قبول هذه الدعوة. أولا، ما مدى مصداقية تبني هؤلاء الجهاديين لاغتيال البراهمي وبالعيد؟ في الحقيقة الفيديو الذي تم بثه أولا هو إخراجيا إخراج سينمائي محترف جدا، وحتى في المظهر والملابس وغير ذلك. والمصداقية طبعا التهم كلها كانت تتمركز حول التنظيم أنصار الشريعة، والذي يبدو أنه انضوى ضمن تنظيم داعش. والأكيد أنها مرحلة في كشف القناع كما أسميته، مرحلة في كشف الأوراق، وما هذا الاعتراف إلا دليل على عمق توغلهم بشكل أو بآخر في البلاد التونسية فترة من الفترات، وأنهم ربما مستاءون جدا لأن ذلك بدأ يجف تدريجيا حتى أوصلهم إلى الاحتطاب، أي النزول من الجبال ومهاجمة بعض المحلات لأخذ المواد الغذائية. وما دلالات التوقيت وتونس تستعد لاستحقاقها الرئاسي في دورته الثانية سيد شريف؟ في الحقيقة الرسالة هي في العلوم العسكرية وفي الحرب ثم البعد النفسي. الشعب التونسي يقاتل بشكل مدني عن طريق الانتخابات، ونجاحها هو من أكبر هزائم الإرهاب في تونس وأكبر صفعات يوجهها الشعب التونسي بشكل راقي للإرهابيين. فلذلك هم يخوفون من أجل منع الشعب التونسي أو منع ما يمكن منعه من الذهاب إلى الانتخابات ومن محاولة عرقلتها. هذا دون كلام عن إمكانية أنهم يلجؤون إلى تصرفات ميدانية أو عمليات ميدانية كما هددوا بالتفخيخ وغير ذلك، ولكن على الأقل في مستوى أقصر وأقل أدنى يريدون تحقيقه هو أنهم يحاولون التخويف، بث الفوضى، بث حالات من الرعب. وأنا ورثني اتصالات كثيرة من البعض الذي أحس بالصدمة، ربما لم يكن مواكبا بشكل مناسب ولم يتعود الشعب التونسي على مثل هذا الأمر، ولكن أعتقد أن الأمر سيقع تجاوزه، وأن الدولة التونسية والمؤسسة الأمنية والعسكرية إن شاء الله سوف تنجح مع الشعب التونسي الانتخابات على الأقل ما تبقى منها. أشكرك جزيل الشكر من سوسة التونسية سيد مازن شريف الخبير الاستراتيجي في الشؤون الأمنية والعسكرية. ونأسف لي التقطع الذي طرأ على الصوت خلال هذه المداخلة مشاهدينا الكرام.